السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين الأوفياء المشاهدين الأعزاء، كنتمنى أنكم تكونوا بألف خير وسلامة إن شاء الله مع دوام الصحة والعافية. الإخوة النحالة المبتدئين، لقد عدت لكم بعد غياب طويل نظرا لظروف خارجة عن إرادتي، وموضوعنا اليوم إن شاء الله وهو أعمال النحال في شهر غشت، أو العناية بالنحل في شهر غشت. وكما هو معلوم الإخوة النحال المبتدئين، تتغير الواجبات التي يقوم بها النحال من شهر لآخر، فلكل شهر هناك واجبات يتعين على النحال القيام بها. واليوم إن شاء الله سوف نتحدث عن الواجبات التي يجب أن يقوم بها النحال في شهر غشت. أولا الإخوة الكرام، يتم فحص الخلية كل أسبوعين، أي كل 15 يوما. ثانيا الاهتمام بالتضليل، أي عمل مظلات للخلية لحماية النحل من أشعة الشمس، وكذلك إذا أمكن رش أرضية المنحل بالماء لتلطيف الأجواء حول الخلايا. ثالثا تزويد الخلية بصندوق تهوية، يعني يمكننا نضيف العاسلة وتكون خاوي، يعني ما فيهاش الإطارات، تكون فوق الخلية اللي بها نحل. رابعا توفير المياه النظيفة والباردة إن أمكن داخل أو قرب المنحل، وهذه من الضروريات. خامسا استمرار مكافحة النمل وكذلك الدبور، أو بما نسميه نحن الزنبرة والرزيزة، لأنها تسبب مشاكل للنحل وتزعج النحل. سادسا الانتباه من السرقة بين النحل، ومن المفضل جعل الخلايا في المنحل بقوة واحدة. سابعا الإخوة الكرام، أنا لا أنصح بعملية تقسيم الخلايا في هذا الشهر، وهذا يعني نهائي، يعني عدم تقسيم الخلايا في هذا الشهر، أي في شهر 8 شهر غشت. ثامنا أخي النحال المبتدئ، إذا حدث هلاك للملكة، يعني لمتت أو قدر الله وقعت شي حاجة، فيجب عدم الانتظار لتربية بيوت ملكية. يعني هنا ما ننتظرش أن الخلية ديالك تربي بيت ملكي أو بيوت ملكية، بل يجب إدخال ملكة ملقحة أو ضم الخلية إلى خلية أخرى ضعيفة لتقويتها. تاسعا، وهذا كذلك أمر مهم، عدم إضافة أساسات شمعية في هذا الشهر. يعني المرعى قليل، ما كاينش حبوب اللقاح، ما كاينش يعني مصادر الرعي، يعني هنا عدم إضافة الأساسات الشمعية نهائيا في هذا الشهر. عاشرا وأخيرا، وكما نعلم الإخوة الكرام، في بعض المناطق في هذا الشهر يتم فرز العسل إذا كانت الخلايا، يعني في بعض المناطق مرعى جيد. وهنا ويمكن أن أقول لك أخي النحال المبتدئ، يمكنك فرز العسل إذا كانت الخلايا في مناطق فيها مرعى جيد، ولكن عليك أن تنتبه، يعني ترك غذاء كافي للنحل ليواجه به يعني فترة الخريف والشتاء. إلى هنا ينتهي موضوعنا، وإلى موضوع آخر إن شاء الله،
ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.